بداية نبارك للرفيقات في أكاديمية الشهيدة رشدة منبج لتخريج هذه الدورة التي حملت اسم الشهيدة ساكنة عسلية، والتي من خلالها تلقت الرفيقات الدروس الفكرية والسياسية، كما وتلقت التدريبات العسكرية، وذلك لبناء وصقل الشخصية العسكرية التي تكون لائقة بشخصية المناضلات والشهيدات التي سبقنا على درب الحرية، كما ونأمل منهن أن يكونن لائقات بالرفيقات ويكونن شخصيات عسكرية قدوة ومثال يحتذى به. وفي النهاية نشكر الرفيقات ونتمنى لهم النصر والنجاح. الحقوق الدولية، الحقوق الدولية، وتحلى بالانضباط، وتحلى بالانضباط، والأخلاق الثورية، والأخلاق الثورية. أقسم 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 بالروح بالدم نفديك يا شهيد، بالروح بالدم نفديك يا شهيد، بالروح بالدم نفديك يا شهيد. عاشت المرأة حياة حرة، عاشت المرأة حياة حرة، عاشت المرأة حياة حرة. شكرا. الاستباب المنبج. اليوم تخريج دورة في أكاديمية الشهيدة راشدة منبج، دورة الشهيدة الساكنة عسلية، وإحنا فرحانين كثير. أخذنا تدريب 45 يوم، مر التدريب بشكل كثير منيح، واليوم تخريجنا وراح نروح إلى ساحة القتال والحرب وساحة الشرف، وراح نمشي بطريق الشهداء وراح نحرر قائدنا. أوجه رسالة بكل مرأة تحرر حالها وتحرر نفسها. Navê min Peyman Kobanî ye. Îro dawiya perwerda me ye, perwerda eskerî û ya siyasî bê em pir kêfxweş in. Û piştî vê perwerdê jî em wek jineke Kurd em ê tekoşîn bikin. Welatê ji welata xwe rêzgar bikin, desthildarî ser rakin. أنا اسمي هبة حمص. اليوم اختتام دورتنا بأكاديمية الشهيدة رشدة منبج. خلال 45 يوم أخذنا دروس سياسية وعسكرية، وتعلمنا الدروس السياسية كثير، وكمان الدروس العسكرية. ما كان عندي جرأة إني أمسك السلاح، بس وقت شفته إنه عم يضربوا بالسلاح يعني صار عندي جرأة إني أحمل السلاح وأضرب. ومبسوط هلا، واليوم تخريجنا، مبسوطين كثير بالتخريج. أنا كامرأة عربية بحب أوجه رسالة لكل نساء المجتمع إنه بيجوا ينضموا لوحدة حماية المرأة. This.